بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مهرجان ربيع الأول الأول في بلدته السادسة، نتشرف بكم في حضرة الشعب في أمسية عوامية خاصة. أهلا بكم جميعا. وقد أخذنا الجو الشتوي الممطر إلى الداخل، فأظن أن الأصوات تكون حميمية جدا وقريبة. في البدء مع قامتين شعريتين عواميتين لهم نتاجهم الأدبي وأيضا شخصية إعلامية نتشرف في وجودها كشاعر وكإعلامي وكرسام إلكتروني. أستاذ أبو عبد العزيز أستاذ سعود الفرج شاعر وباحث وأديب له كثير من النتاجات الشعرية والأدبية والتحقيقية في التاريخ. نتشرف هذه الليلة بجولتين شعريتين للأستاذين. نبدأ بالأستاذ أبو عبد العزيز. أهلا وسهلا. ما زلت أذكر أيام الصبا مرحا ما بين عشق
الأشعار وسبرت أرواب الزمان فلا أرى مثل النساء سرا من الأسرار وكتبت فيهن القصائد نشوة كللتها بالغار والأزهار يا نبرة الفن الجميل على المدى ما زال حبك في السماء شعاري ألهمت من عينيك أجمل صورة تزهو بظل رائع هو نثاري إن الحياة بدونكن عقيمة لا خير في الدنيا إلا أقمار. هذه مقطوعة مهداة إلى كل امرأة في هذا العالم، تلك المرأة التي أسهمت في وضع الحضارة الإنسانية حتى أطلق عليها السومريون اسم أم، وهو أول اسم يطلق على المرأة في التاريخ. ثم جاء ابن عربي الفيلسوف المعروف وقال: المكان الذي لا يؤنث لا يعبر. من فجر الحضارات لقد كنت على الدنيا أمل، كانت الدنيا على كفيك ترتاح وفي عينيك يختال الزمن، أي من ذلك يا فاتنة رمز خير صير الكون مشعا بهوى الحب وألحان الأمل، لم تكن سومر إلا شاهدا اسمك القصير فجر الوطن. نفحة من طيور ويسكرني فيك هذا الجمال وهذا الحياء وهذا الدلال، تخدرني نفحة من طيور فأرشف منها الهوى والزلال، وهذا البنفسج في ناظريك مسارح فيها يتوب الخيال، سلام على ليلة في الشمال وسحر الشباب ينادي تعال، فيا من ملكت شغاف القلوب ألا تذكرين ليالي الوصال، وآخر ما رددت وصال بأنك للخلد رمز يقال، فلا تتركيني أسل الجفا فإن الجفاء لداء عضال، أما آن لي موعد واللقاء فقد ضفت درعا في هذا السؤال. العزف في نهر الجراح جراح، أين الأولى سكبوا الغرام وراح، كانت بهم أيامنا أحلى المنى واليوم غاب الصبح والمصباح، ووقفت بين السهل أسأل عنهم فأجابني بين النخيل نياح، كل الأماني أغربت في لحظة لم يبق منها للحبيب وشاء، ورأيت بين النهر أجمل وقفة عند الشروق تزورها الأرواح، وبعثت عبر أثيرها لرسائلي ورسائل الوجد الكبير سياح، ما كنت أعرف بأن العشق يقتلني والقتل عند العاشقين مباح، عودي فهذا القلب أضناه الغنى فأنا كطير خان منه جناح. كفاكي تغريني بشيء من اللمس، فهل بعد هذا اليوم شيء من الهمس؟ جلسنا بجنب البحر نرقب موجه فعاد حنين الأمس في ذلك الجرس، وأنت على الأيام كنت وفية وملهمتي بالأمس يا مشتهى الأمس، وعينيك يا أجمل الناس بها تشرق الأعمار سحرا على شمسي، ولست بمحبوب إذا لم أكن لك خطافا وأزهارا في ذلك الغرس، فلا تتركيني في هواك متجمل
فأنت جمال الحب يا أول الدرس. يا رب. لن تعيد قراءة النصوص في هذا اليوم، فالنصوص أمامي كثيرة، لكن تبقى عليك أجمل نص قرأته في هذا العام. كم كان هاتفك النقال يطربني، كم كان هاتفك النقال يطربني ويرسل الدفء ما بين الشرايين، وأسهر الليل جنانا أسامره من صوتك العذب شوقا للتلاحين، ويشهد الصبح إن أني بينكم ولهن ما كان ظني بأن العشق يصيبني. ضحكت يوما على الأشراق في زمن حتى أتاني الهوى في القلب يهنيني، فقلتها حكمة يوما وقد ضحك الحب يا منيتي أحلى العناوين، وليتها علمت شهد سرائرنا قد نالها الضيم من وقع المعادين، وليتها علمت أن الجرى ألمنا قد فتت الصبر في نفس الملايين. نطلع من الغزل إن الحوار، إن الحوار إلى الشعوب سلام، فعلى رواه تحققت أحلام، ولكم مضيئت بالحوار نوافذ فيها من القول السديد وئام، ولكم كسبنا بالحوار مواقفا سارت بها نحو الرؤى الأفهام. لا تغلقوا باب الحوار فإنه رمز في هذا الوجود يقام، فلنجعل الترحاب درب محبة، إن المحبة للأنام سلام. سكتها الحين. يلا نعود شوية يا الغزل، معرفت ولا سكتها؟ نحن يا شهد ضحينا بتقاليد غبية، في زمان اتصلنا بعقول حجرية، حاربوا الحب بحق وفق فكر العنجهية، ثابت أني سأبقى رغم دعوى الجاهلية، سوف أبقى بهيامي عاشق الشمس البهية، إنه الحب طهور ليس عيبا أو خطية، دعك من قول جهول لا ترى فيه سوية، خالق الإنسان هو أدرى بالبرية، ورسول الله أوصى بالقوارير الدينية. ما زال وجهك في الشروق نهارا، فهو الجمال يقيم فيه مزارا، يكفي بأن يأتي السحاب مسلما من قلب عينيك يرسل الأمطار. عانقتها فتملكت لي فتنة، وإذا الحياة تدفقت أنهارا، وسموت بالحب العفيف مهلقا، فرأيت قلبي والعيون سارا، أنا لم أزل في نشوة من لحظها، عند المرور حسبتنا كسكار، والطير يشكو حولنا مترنما، كاد الهوى أن يفضح الأسرار. ما زلت أذكر صوت زينب إنه طوفان عشق طوى على الأوتار. لولا جمالك ما رأيت يمامة فوق النخيل كأنها الألحان، كل النوارس في القطيف جميلة لكن بحسنك تزداد الشوعان.
معنا إن تشهد سحرا يناديها التصافي من بعدها أعلنت أني أحفظ الإحسان في شرع العفاف. قسما سأبقى راقيا للعشق مسكونا على قلبنا. جميلا عندما ينساب الحان يتلفق الدم